واش الدراري واش الدريات، حسام فيديو جديد. اليوم reaction على بن نسنس الاسطوره. Let's go. بتش ولو نموت يبقى ياكلوا التراب. تعاونوا معاه، رصدوا ليه هذاك الشيء في الارض. هو اش دار؟ رسومه الوثائق اللي كتبوا الطلبة باش تجبد هذاك الشيء تحت الارض، هو حراكهم وبقى داك الشيء كلشي هنا. وهذا الشيء اللي تجبد 40 سنة وتاكل في هذيك الفلوس. هذا الكنز. هذا الكنز فيه الياقوت، فيه الذهب المرصع، فيه الفضه، فيه النقره، كل شيء كاين هنا. وانا تجبدوا ليا. ما كاينش اللي يجبدو. صافي داك الشيء الطلبة اللي رصدوا داك الشيء مانعين قارين قاسحين، داك الشيء غياكلوا التراب ما يتجبدش. ولا بلا هاد بن نسنس هو كيمشي شي بلايص للاخر. انت شوف اللسلس اصاحبي كي ولا بلا. السلام عليكم الدراري، سمحوا لي تعطيت عليكم تقريبا شي 4 شهور ما حطيتش شي فيديو. انا في قلب بني ملال غادي ندخل واحد القصر ديال واحد الجنرال ولا حتى الحسن الثاني في الصخيرات الله يرحمه. واسطة. ليه دابا ان شاء الله وبالليل غادي نعيشوا الرعب بالليل، اما دابا خصني ندخل ليه. وجبت معايا l'appareil اللي كتقلب على الكنوزه، كلكم كتقولوا لي دخل تمشي فين ما مشيتي شي بلاصة قدم معاك l'appareil. غادي نبدا اول مرة l'appareil يجيب بحال هاد الاماكن هما كيكونوا فيهم الكنوز، فهمتي. قبيلة دخلت تما الصراحة، قبيلة دخلت تما لقيت واحد جاب لي واحد ال coffre-fort كبير. انا غادي ندخل دابا غنشوف داير واحد الريحة هنا صاحبي. رسالة لبن نسنس خويا، شري شي مايك الله يرحم لك الوالدين، بحال هاد البرد وكذا فهمتي. انت عندك شي زوينة لعيبات، شري واحد المايك اللي نسمعوك مزيان به اخويا بن نسنس. صح كبر فيك داك الشوق وعيني كيبغيو يتسدوا اقسم بالله. هما الدراري اول حاجة هاد راسها كبيرة، اول حاجة غادي ندير قبل ما يطيح الليل غنمشي نشد l'appareil وغنمشي نشقى على راسي. ما غوتت نحسب فهمتيني، مع تبارك الله يحفظ لك الجهد فين ما عدي باق فهمتيني. غنحسب غادي نضربو دوره خفيفة بالنهار فهمتيني، ولكن بالليل غادي نعيشو الرعب بالليل ان شاء الله. نعز عليا ندخل لهاد الاماكن بالليل فهمتيني، اما بالنهار كاع ما كنتمتع فهمتيني، كيجيني داكشي ناقص. هادي بحال قلتي ساحة كبيرة فهمتيني ديال واه واحد الراحة هنا صاحبي، تحس بالقلب ديالك كيرتاح والله اقسم بالله. داير عليها الجبال، شوف الجبال داير عليها الجبال. هاد البلايص كيرتاح فيهم بن نسنس. يا ربي ما شوف اش مقدم يا ربي. هما الدراري قبل ما يطيح الظلام غنقلب بالماكينه، بانت لي شي حاجة والله تنصور معاكم والله ما بانت لي شي حاجة غندير فيديو ديالي وغنمشي في حالي. بحال هاد البلايص الدراري فين ما نبقى نمشي ليهم غنبقى نجيب معايا الماكينة فهمتيني، ولا فهمتيني نستغل الفرصة، نستغل الفرصة. وها هو هذا هو ال coffre-fort اللي جبدو منه، لان الله شنو جبدو منه باين جبدو منه بنين. حيت شحال هادي كاع ما كان الارض لا والو فهمتيني، كنردم جبدو ردم حمك صونات غنحفر، ما صوناش غنخليها ونمشي في حالي. نديرو النية. هاد الناس كيبغيو النية. أيا. علاش؟ عقل على امك انت باش نستغل الفرصة الدراري فهمتوني. هنا كيجبدوا واقيلا داك ال coffre-fort. هادشي راه مجرور لعن الله من تجبد اصاحبي. هما الدراري بلا ما باش ما نطولش عليكم فيديو غنقلب هاد البلايص هادو كاملين. ما مساعدنيش تسنى شي يطيح الظلام. دير اسمع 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 شوف بزاف. اسمع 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 اسمع، شوف غنحفر هنا. هاد الصداع هذا اللي ما كنحملش هذا، اش واحد يكون داز من الشاطئ يسمع هاد الصداع هذا مشكل. فراسكم اخوتي تشري فيه الحبس، فهمتي، تخرب الممتلكات العامه. فراسك الجليج اللي حفر شي وضربك شي شويه بحال ضربك زيزواره. ترى بان بالسينة يا صاحبي هذا. شوف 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 شنو، oui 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 oui، وعطينا ال ciment sec يا صاحبي، لان هما اللي غيفهموني l'électricien. ال ciment sec عطينا صاحبي يا ربي يا صاحبي. الزلاج القديم كامل داير هكا. حيت تقريبا طاح الظلام والجنون غادي الصدام بلا ما نزرب عليه دابا. كتصوني هنايا عييت ما نحفر، حفرت هنا دابا راه نمشي نداخل هنا في هاد البلاصه هادي. الحمد لله بلي التراب بعدا رطب والو يا صاحبي. اولا كنز مسكون هذا، والله مسكون كيهرب، حتى كيهرب برا. حاس حاس كنمشي معاك. اوه العذاب. ديال الطاش اللي كنحملش. شوف شحال كدير هاد الصبر هذا، باغي كنضرب. لا صاحبي. اوه اوه ما بغيتش نطول عليكم الفيديو ما كيبغاش تصبر. الحبس ما فيش حط قلب بحال هذا. كلشي ما يجيش. باش ما يطولش الفيديو حتى نشوف شي نتيجة، ما كانش شي نتيجة غادي نسالو باش ندير. عايشة والله حتى بصح. يا ربي يا ربي كنت راضي، يا ربي راهي راهي شو راهي لقينا. لا لقى هذا والله يا ربي كنت يا ربي شي ديك ولا شي. سير اخي بن سنس، انا معاك. ها شوف ها هو شوف شوف. شي قول له. راكم تضربوا ما كنتش كنقدر نضرب كامله. يا ربي كيف كتاي مشات فيها. شوف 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 طرا ليا، شوف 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 اوف. تمشي لي كاع اخويا بن سنس، تمشي باي كيب دير هادشي. يا ربي يا ربي اسمع اسمع اسمع. يا ربي فين قتلني عرفتي عرفتي علاش؟ حيت هادي شفت كنترعد كنهضر وكنترعد. تخيل معايا حيط فرحان، حيط اصاحبي. شو قداش اصاحبي، شو قداش، شو راك، شو شو هاي، شو vrai والله تا vrai. عشان الدراري حتى جبدها، ياك حتى جبدها. اجي معكم. ايوا خويا بن نسنس هادشي. بارطاجي معكم. بغيتي يضلم عندي الحال وانا كنجبد فيها. هانتوما الدراري هادشي شو، شوف مخبيه، شو شو. غير الله الداعي. شو واحد جا الدراري. ماشي واحد كيهضر جاي لعندي. اجي يا هي دراري تلطار على نقول لكم هادشي، اما انايا ما مرتاحش. علق اخويا بن نسنس. شنو شنو وصيات هادو واقيلا. What the و و و و. هو دي حضارة المصرية الفرعونية. شو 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 باش مكتوبة بحال الورق ديال الخال بحال. لا لا لا، مش قطعة، مش قطعة أخويا بن نسنس. كيبري. بحال كنز دابا تجي الانجليز ديالي تحطها في شي متحف. هاش. ايوا الاخر. كيبري. كيكونوا مرصعين بالذهب normalement. هادي حتى هي تما اللي درت هادشي هكاك وكنزدح، كنت كنزدح تما في داك القصر. واو واو، ترى كيبري هادشي بحال الذهب، بحال اللي مصبوغ بالذهب، مصوب بالذهب. شوف ها. شوف شوف شوف. حضارة شوف. الفرعونية. حصلت واحد البلاصة الصراحة، هو باش جبت هادشي بلاصة اخرى عرفتي فين. شوف شوف باش مصوب، بحال اللي مصوب. شوف كيبري، نحطو في الارض شي بان شي تاريخ. شوف شوف. راه فيه الشمس كيبري. شو ها، شو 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 ها. سبحان الله العظيم. شو هذا؟ شو هو؟ قديم هادشي، شي قديم، بحال كانوا كيتعطاو هدايا. خصنا نصلحهم، نديهم هاد المصلوح. داري بن نسنس غيخرج على التراث عرفتي فراسكم دابا ما حطوا وراهم فيديو، ما غيخليوش يبقاو عنده حيت فيها جنحه. نغسل هادشي مزيان باش نعرف. تخيل يا صاحبي 1000 قول اسمها بس بيعني مجدع مليون دولار. التبادل دي بقى مليون دولار. نوصل بقى لأغلى لوحة في العالم. اللوحة ديت اسمها سلفاتور ميندي. اللوحة ديت اللي رسمها الرسام الإيطالي المشهور ليوناردو دافنشي، وهو نفسه برضه اللي رسم رسمة الموناليزا. اللوحة دي بقى يا صاحبي اتباعت في 2015 بقيمة 450 مليون. هذا داك الزئبق الاحمر، يمكن شي حاجة بحال هكا. ايوا كيبان بحال مسودي. ايوا هادو تحف اخويا. ورزايق هو. اعطيني كأسا من واش الدراري واش الدريات، 98% ديال الدراري اللي كتفرجوا ما دايرينش abonner. الا كنتي كتشوف فيا دابا تنساش دير معاك like، subscribe. Thank you so much، goodbye.